علاش جاوبتي الياس المالكي وما جاوبتيش des rappeurs اللي confirmés بحال فرده، بحال سبعاتو؟ علاش اختاريتي تجاوب الياس ولا rappeur لا؟ جاوبت الياس لان بحال قلتي، انا بشوف فاش لاح الياس ال clash، قبل ما يلوحو، فاش annonça بلي غيلوح، فهمت باللي السيد راه بغى لي غير الخير، فهمتي؟ انا فاهم هذه القضية هذه، واخا يقول اللي قال، فهمتي؟ ولكن فاش سمعت ال track قلت صافي، هذا السيد تيسمعوه الملايين، متبعين المغرب كامل، داير واحد l'ambiance في المغرب تبارك الله وهذه، وتيقول عليا شي حوايج اللي ما كاينينش. انا ديك اللي فهمتي تولي ماشي ما كاينينش. دابا بحال تيدوي على دوك القبيات، بعدا ماشي قبيات، تيشيرت، فهمتي؟ وماشي انا مصاوب لي تيشيرت، راه كاين اللي خداهم في البوفار، كاين اللي رجعوا ليه فلوسو وما جاتش كما كتبت لي ما تشويش واحد الدراري، ما جاتش، فهمتي؟ كما قلت لك ذاك النهار، ما غاديش تجي تقول لي بلان bonne année في افريل، فهمتي؟ مزيان، شرح لنا هاد l'affaire ديال كالا. 2021 خرجت كالا. انا الغلط اللي درت هو بغيت نصاوب داكشي لراسي، فهمتي؟ هذا هو الغلط، وكان خاصني الفلوس باش نخدم كالا، فهمتي؟ au fur et à mesure انا تنخدم كالا وانا كنقاد les t-shirts وتخربقت، فهمتي كيفاش؟ du coup فاش صافي سالينا البلانات، بقى غير ال CD وال livraison، واحد الدري اللي عنده la liste ما جاوبش، ما غبر.